السلام عليكم عم مختار، انا امين من الجزائر. حبيتك تنصحني برك في واحد الحاجه. هذه كيا ريو 2005، ريو 2 double 1.5، الموتور تاعها 1.5 16 V double arbre à cames. حبيت نوصلك واحد ال message برك فيما يخص انه هذه ها لا لا محمد رسول الله، هذه l'embrayage تاعها ماهوش زيت، ماهوش زيت. هذا l'embrayage تاعها راه câblé basse clim. هي على العموم يعني فيما يخص كي نجي n'embrayer نفوت ال vitesse انا ولا même حتى تكون في ال ralenti، طوموبيل n'embrayer plat ما كان والو، ولا تكون في ال ralenti ما نقيسش l'embrayage ما كان والو، الصوت راتب عادي جدا، ال moteur la boîte ما نسمع والو. Juste n'embrayer plat، نبدا نحي رجلي على l'embrayage هو يوصل للنص، يوصل للنص juste، وش راح يصرى؟ تصرى لي وحدة تخرخيشة، نسمع وحدة تخرخيشة هكا، juste نسمع وحدة تخرخيشة، نقلع ولا نطلع رجلي maximum، نحي رجلي على ال pédale تاع l'embrayage، تروح تخرخش هذيك، ما فهمتهاش. En plus de ça في ال démarrage تاعها كي ندير première، كي نقلع كي ما نعمر لهاش شوية اكسيراتير ولا نحس بها هكا شوية vibrer هكا شوي. كاين اللي قالوا لي mécanisme، كاين اللي قالوا لي روح دير الزيت تاع la boîte روح بدلو، ما فهمتش انا. يعني والله يعني لو كان تنصحنا يعني في الموضوع هذا. هاوليك ال câblé، ها ال câblé تاع l'embrayage، ها وراه، ها وراه، ها وراه رايح، ها الاخر تاعو يعني normal. ويعني لكن حتى تفيدنا، شوف لنا لا اله محمد رسول الله، شوف لنا الزيت تاع la boîte من يكون الزيت تاع la boîte، ما فهمتوش la boîte من vidange ومن تبدل الى ممكن. بارك الله فيك، السلام عليكم. كيا ريو 2005، ريو 2 double 1.5، الموتور تاعها 1.5 16 V double arbre à cames. حبيت نوصلك واحد ال message برك فيما يخص انه هذه ها لا لا محمد رسول الله، هذه l'embrayage تاعها ماهوش زيت، ماهوش زيت. هذا l'embrayage تاعها راه câblé basse clim. هي على العموم يعني فيما يخص كي نجي n'embrayer نفوت ال vitesse انا ولا même حتى تكون في ال ralenti، طوموبيل n'embrayer plat ما كان والو، ولا تكون في ralenti ما نقيسش l'embrayage ما كان والو، الصوت راتب عادي جدا، ال moteur la boîte ما نسمع والو. Juste n'embrayer plat، نبدا نحي رجلي على l'embrayage هو يوصل للنص، يوصل للنص juste، وش راح يصرى؟ تصرى لي وحدة تخرخيشة، نسمع وحدة تخرخيشة هكا، juste نسمع وحدة تخرخيشة، نقلع ولا نطلع رجلي maximum، نحي رجلي على ال pédale تاع l'embrayage، تروح تخرخش هذيك، ما فهمتهاش. En plus de ça في ال démarrage تاعها كي ندير première، كي نقلع كي ما نعمر لهاش شوية اكسيراتير ولا نحس بها هكا شوية vibrer هكا شوي. كاين اللي قالوا لي mécanisme، كاين اللي قالوا لي روح دير الزيت تاع la boîte روح بدلو، ما فهمتش انا. يعني والله يعني لو كان تنصحنا يعني في الموضوع هذا. هاوليك ال câblé، ها ال câblé تاع l'embrayage، ها وراه، ها وراه، ها وراه رايح، ها الاخر تاعو يعني normal. ويعني لكن حتى تفيدنا، شوف لنا لا اله محمد رسول الله، شوف لنا الزيت تاع la boîte من يكون الزيت تاع la boîte، ما فهمتوش la boîte من vidange ومن تبدل الى ممكن. بارك الله فيك، السلام عليكم.